هلو شلونكم؟ ان شاء الله تكونون كلش بخير. فيديو اليوم راح يكون رسم وجه بنت حقيقية. راح يكون الفيديو شوية مسرع لانه اني اتأخر بالرسم الحقيقي، فما يصير هواي، يعني يمكن يصير نص ساعة فانتوا راح تملون. فراح اسرعه. اللي حاب يطبق خطوات هذا يعني الفيديو يبطئ، يعني الاعدادات مال الفيديو موجودة سرعة يعني الفيديو، وحتى يطبق الخطوات. الادوات اللي راح استعمل: قلم استدلار درجته 7B، مساحة من استدلار هماتين تعرفوها كلكم، انا دائما استعملها. وهذا الورق هو ورق طباعة، يعني مو ماركة معينة، بس انا كلش احبه، يعني كلش زين بالاستعمال. اسمه جولد، مالت يعني الباكيت مال الورق يكون اصفر وازرق، كلش حلو. وها هي اللي بعد ما يشترك بالقناة يشترك قبل ما نبدأ الفيديو، وفعلوا جرس التنبيهات حتى ينزل فيديو جديد يوصلكم تنبيه. وها هي، يلا نبدي بالفيديو.
وبس ها هي خلص الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا حابين شخصيات حقيقية مثلا معروفة ارسمها اكتبوا لي بالتعليقات، اذا شخصيات كورية او شخصيات يعني اي شخصية تحبوها من فيلم من مسلسل اكتبوا لي بالتعليقات. وها هي تابعوني بحسابي بالانستكرام موجود بصندوق الوصف، واشوفكم فيديو جديد. احبكم كلش كلش هواية. باي باي.